السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبيباتي. اليوم نهار بارد، خيرت لكم بغرير بالسميد 100% متاع أم ياسر. نتمنى إن شاء الله يا ربي تجربوه، تبعوني نبداو على بركة الله. عندنا شوفوا درت أنا quantité double، نتوما تحبوا تنقصوا نقصوا. عندنا 3 كيسان تاع السميد، 4 5 6 كيسان تاع سميد رطب. خيروا سميد الرطب هذاك، ديروا 6 كيسان تاع سميد. شوفوا مغرفة كبيرة تاع الملح، لأن درت doublé، اللي يحب يدير نص الكمية يدير نص الكمية. مغرفة ماشي معمرة تاع السكر باش يجيكم الله الله حميمر من تحت شوية. درت خلطوا كلش كيف كيف. درت 2 مغارف تاع الخميرة، تاع 2 مغارف كبار ماشي bombées، عمرو 2 مغارف ديروهم. ودرنا 2 ساشيات تاع la levure تاع 10 غرامات. ديروا خلطوا كلش لداخل، les ingrédients كاع خلطوهم كيف كيف. صدقوني هاد البغرير والله ما شاء الله تاع العجين، تشموا ريحة فيه البغرير تاع الزمان، الله يبارك ما شاء الله، تقول معجون باليد، يعني على طريقة ديروه ما تخافوش، يعني على ضمانتي كيما نقولوا. زدنا مع الاخر كي تخلطوا كلش بالمغرفة ديروا 2 حبيبات تاع البيض voilà. ومن بعد نروحو نديرو الماء. الماء ديروه ماء سخون، ماشي سخون سخون mais شوية tiède، شوية رايح للسخانه. عندنا 3 4 نديرو 9 حنايا كيسان، نديرو 9 كيسان تاع الماء دافي، دافي مليح رايح للسخانه، دافي مليح مليح. نديرو 9 كيسان. شوفوا تحبوا نص la moitié ديروا نص la moitié، ديروا 3 كيسان سميد وديروا 4 تاع الماء. انا درت doublé. ندوه بعد نديروه في الخلاط ولا ديروه في ال blender ولا ديروه بال mixeur ولا واش. انا le but تاعي باش يتنبل لكم تمتم ويتخلط كلش مليح مليح. على بها قلت لكم ديروه بال mixeur، ضربوه غير بشوية بال mixeur. شوفوا ها باش يتخلط كلش، ما تقعدش كل حبه وحدها ولا تخافي ما يتخلطلكش. غير تشوفوا تخلطوه، شوفوا كي شغل دار مبيبلات هكا، كي تعودوا تخلطوه فيه واحد même pas 5 minutes، même pas واحد 3 minutes ولا خلطوه. شوفوا وخلوه واحد 10 دقائق ما بين توجدوا المقله، وجدوا الزبدة قدامكم ولا واش باش تدهنوه، وجدوا وين تحطوه وتبداو طيبوا. انا شوفوا جبت هذا الكاس، نتوما جربوا الكاس اللي يعجبكم، جربوه شوفوا الحبة قد من الحجم تاعها كبير moyen واش تحبوا. اللي تشوفوها عجبتكم كملوا بهذاك المقدار تاع اللي ديروا به، فهمتوني؟ انا شديت هذاك الكاس كان عندي تاع البلاستيك، شوفوا درت له الحزه، تبعت عليها الحزه، صبتهم ملاح يجوني خشان وشابين وخفاف وماشي كبار وماشي صغار. تحبوا ديروهم كبار عمروا الكاس وديروا كيما تحبوا على حسب المقله تاعكم. انا شوفوا درت على حسب المقله ديالي، هذاك الكاس ندير به بالنص، في النص وين الحزه هذيك العبار ديالو درت هكاك، نتوما ديروا كيما تحبوا. شوفوا الله يبارك، صدقوني شوفوا ما حذفت لكم والو، خليتكم تشوفوا كلش. شوفوا كيفاش هو يتنبل، شوفوا قدامكم في النار كيفاش راهو متقوب الله يبارك، تقول الشهده تاع النحلة، ماشي كسكاس، ما نقولكمش كسكاس، نقول لكم شهادة. الشهادة هي اللي تجي متقوبه بزاف بزاف. شوفوا الله يبارك، صدقوني من في البنه جا الله يبارك ما شاء الله تاع السميد. قلت لكم 100% ما خلطت له ni فرينه ni مايزينا، لا يديك لا يجيبك، بغرير 100% تاع ام ياسر. نتمنى يا ربي برك تجربوه وترجعوا لي في les commentaires. صدقوني ساعدوني شوية نتوما تاني باش نعاود نولي les vidéos دياولي، تقلت عليهم شوية لكن راني نولي لكم ان شاء الله غير بشوية. شوفوا والمقله ما درت لها والو، مسحتها غير مع الاول بشوية زيت، شدوا هكذا compresse ولا حاجة جوزوا لها برك بشوية تاع الزيت، ولا ما تلصق لكمش كيف، parce que كي ينشف البغرير لازم تجوزي لها، كي تشوفيها بدات تكحل لك من تحت ديري لها شوية تاع هكا شغل، مسحيها برك بشوية تاع الزيت وكملي الطياب ديالك. شوفوا الله يبارك كيفاش جاو حميمرين من تحت، parce que درنا لهم غرفة تاع السكر. هذا ما كان السكر علاش درتو، اللي ما ياكلوش صحاب السكر ما ديروش السكر، ما ديروش السكر normal. انا درتو باش يجي حميمر من تحت، هذا ما كان السكر الدور تاعو اللي فيه، تحبوا ما ديروش ما ديروش. ومن بعد شوفوا دهنوه. ونعطيكم كتدبيره برك، ما تحطوش البغرير هادي فوق هادي parce que يولي لكم كاع حميمر من تحت، يطلص كاع يولي شغل marron هكايا. نتوما ديروه قفا على قفا، شوفوا وجه على وجه. هاكو تشوفوا، شوفوا الله يبارك، صدقوني جات quantité ما شاء الله. نتوما تحبوا ديروا النص، نقصوا العبار وديروا يجيكم بغرير الله يبارك. نتمنى ان شاء الله يا ربي تجربوه، لان ندير لكم حاجة من قلبي والله، ماشي يعني باش ديروه ولا، صدقوني جا بغرير ما شاء الله، جا ثقيل. وشوفي تعبزيه، هاد شوفي نعبز فيه بيدي ما يتعجن ما والو، surtout كي يبرد يولي ما شاء الله. شوفي ها الله يبارك. نتمنى يا ربي ان شاء الله تصدقوه. انا راني نوري لكم وناكل. وهذا معجون راني درتكم ان شاء الله نطلقه لكم، في درتو فيديو مازال ما طلقتوش ان شاء الله. معجون تاع الرمان الله يبارك، جا ما شاء الله تاني. صدقوني ان شاء الله التسجيلات اللي درتهم كاع دوك نطلقهم لكم بالواحد، لاني عندي بزاف تسجيلات les vidéos اللي درتهم ما كانش عندي الوقت باش نطلقهم. نتمنى ان شاء الله تجربوه، والسلام عليكم.